زين، كل شقد يجوك البنات المتزوجات؟ المتزوجات والله كل شهر، شهر يتمن سوا؟ ونص. الحمد لله. يجمن البيت. وحده من عندي. من تجي وحده هنا يجي. انه يجن ويجمن البيت. اي الحمد لله. طوبى للدنيا وبنات. وجهالهم، اي والله. انت تعرف البيت وتطلع. يا عم اصعد فوق مرات. الله يحفظك. اشكرك عمو، اشكرك. يحفظهم لك يا رب. هي احلى شيء بلمة الاهل انه يصير هوسه وغراضه كلهن تتكسر. يا غراض، لا يخلون بوفيه، لا يخلون كنتور، لا يخلون كاونتر، لا يخلون استكاين، بالله قسما. ليش يكسرون؟ ما حد قال لك يصير. يعني سبحان الله، دول يكسرون حاجة ما يقلوا لي بيها، يلموها. اي والله العظيم، إيه. عمو، هو هذا بيت الجد. إيه. يعني هاي مشكلته، احنا نسوي نعمر بيوتنا ونروح البيت اهلي نخرب. اي صحيح. هاي شلون؟ صحيح. يعني شو نسوي؟ نمون عليكم. اي والله صحيح، اي والله. إي، يعني وين نروح؟ اي بالله صحيح، اي والله. يعني اذا ما نكسر بماعينكم بعد نكسر بماعينكم فيها بحرقه قلب واستونا تعبانين. اي والله، اي والله، اي والله صحيح، والله صحيح. سلمنا على الاهل. الله يسلمك. شوفك بخير. مشكور.